سكري ولا لا. واسكو جيتوا معناتها تو وريتوا الوحدة، اسكو معناتها معناتها لقيتوا اللي في الباج ولا جاكم اللي معناتها على الميل. مش عارف انتم شنو فهمت. في عفيت الباج بعثت لكم برانسيب. الميل. كيفاه؟ في الباج برانسيب لقينا. اوكي، انا فات زاد بعثت ميل معناتها الجماعة اللي عملت سكري لهم فات زوز هذوما هما هكا اي سامحني. قلت تفضل. فمش حاجات معناها رياكت في جي اس انجلار حاجات هكا. ان فيت تو سكي ويب مازلنا ما بديناش معناتها نعملوا في دي فيديو. ان شاء الله باش تكون هذه اول بارتي معناتها في الويب اللي هو ان شاء الله باش يعملها معاكم جياد. تكون في سبرينغ مهم. بوت انجولار ان شاء الله باش تكون انيسياسيون في الديفلوبمون ويب. وان شاء الله كي نلقاو معناتها كما تقول برشا عباد انتريسي بالديفلوبمون ويب ان شاء الله نعملوا دي معناتها دي فيديو نسجلوهم. اون فيت الشين يوتيوب كلها بالتونسي يعني معناتها سامبل كيما نحكيو اوكي. كيفاش تعمل بوتون، كيفاش تعمل معناتها كيفاش تعمل ابليكاسيون دو ا جوسكا زد وكل شيء. مثال ريت توتوريال كاملة، مثال تاخذ الفي جي اس تحكي عليه بالزيرو معناها من ا جسكا زد، ولا انجولار ولا رياكت ولا أمم، موبيل معناها. اي بالنسبه للموبيل عندنا موبيل اندرويد جافا وكوتلين وعندنا الاي او اس بايثون انيسياسيون بايثون وكل شيء معناتها تلقى فيها. اما بور لو مومون مازلنا ما عملناش رياكت وانجيلار والنود والفازات هذوك نتاع الويب ما عملناهمش. ان شاء الله المره الجايه معناتها نكونوا معناتها سولون انتم لي زانتيري نتاعكم كل شيء ان شاء الله نعملوا دي فيديو كل شيء في الحكايات هذوما. اوكي. اوكي. شكون عنده كيستيون؟ شكون يحب يعرف بروحه في يقرا اش يعمل وكل شيء؟ سينو خليك جهاد الكلمة وفات جهاد. تحب تعرف بروحك، تحب تبدأ، تحب مش عارف ايش تقول هاي. ما إيه، فهمت. تعريف صغير بروحي. دونك أنا جهاد من الغربية. دونك ديفلوبر ويب. عندي 3 ans d'expérience. دونك principalement يعني خادم Angular Spring Boot. mais خدمت يعني d'autres frameworks و d'autres technologies زادة. دونك اليوم باش نبداو الفورماسيون بتاعنا على l'initiation sur le développement web. En fait, formation باش يكون فيها الأغلبية تيوريك. دونك من بعد باش نعملوا بارتي شوية ديمو باش نوريو كيفاش تصنع une application de A jusqu'à Z avec Angular Spring Boot. دونك كيما تعرفوا اليوم ديفلوبمون ويب يعني بحر كبير وفيه بليزيور برانش وفيه يعني برشا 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 حاجات يعني جديدة وإنوفونت ومطلوب برشا في السوق. يعني أي واحد توا يقول له اتيديون وحاير ما يعرفش شنو بعد يختار، كان نقول له برا امشي يعمل ديفلوبمون ويب، اقرا ديفلوبمون ويب، من بعد تلقى خدمه مضمونه يعني بريسك يعني 100% يعني تلقى خدمه بعد في السوق. دونك كي نحكيو على ديفلوبمون ويب لهنا باش نحكيو على دو بارتي. دونك فما كيما نقولوا دو بارتي في الديفلوبمون ويب. هي باش تكون ان ديفلوبور فرونت اند يقولوا له، والا ان ديفلوبور باك اند. دونك فما دي ديفيرون تكنولوجي نخدموا بهم او دي ديفيرون لونغاج اللي هما يخليونا نصنعوا دي زابليكاسيون سواء كوتي فرونت اند. فرونت اند نقصدوا به يعني تو سكي يشوفوا ليوتيليزاتور، اي حاجه اليوتيليزاتور يشوفها في النافيغاتور، سواء بوطون سواء تكست سواء انيماسيون، هذا الكل نعبروا عليه بالفرونت اند. بالنسبه للباك اند هو تو سكي يعني ما يشوفوش اليوتيليزاتور، تو سكي كومونيكاسيون مع دي سيرفور مع دي زابليكاسيون اخرين. دونك هذا كل نسميه باك اند اللي ما يشوفوش اليوتيليزاتور. سي يعني communication avec des serveurs ولا communication مع des applications اخرين. باش نخدموا باش نكوديو يعني في des applications في الفرونت اند. دونك لهنا باش نستحقوا دي لونغاج. شنو هما لي لونغاج؟ فما بليزيور لونغاج. النافيك اللي كان باش نحكيو على ديفلوبمون ويب، دونك
نحكيو على تروا لونجاج برينسيبالمون اللي هما ال HTML CSS وجافا سكريبت. بخلاف لي تروا لونجاج هذوما النافيغاتور ما يفهم حتى لونجاج اخر. دونك سامحني جهاد انا اللي عامل بارتاج انت ليكران ولا انت ديزولي وتكلموا يا جماعه كي تبدا فما حكايه كيف قولوا انت ما بارتاجناش ليكران فيت. باهي دونك كيما قلنا عندنا في الديفلوبمون ويب عندنا دو بارتي اللي هما الفرونت اند والباك اند. دونك بالنسبه للفرونت اند ديما عندنا 3 لونغاج برينسيبال اللي هما HTML و CSS و جافا سكريبت. دونك بخلاف لي 3 لونغاج هذوما النافيغاتور نتاعنا ما يفهم حتى لونغاج اخر. دونك لهنا كيما تشوفوا حاطط كاتريام لونغاج اللي هو تايب سكريبت اللي هو تنجم تقول جافا سكريبت افيك كيلكوز اميليوراسيون. دونك مي الا كانك تعرف الجافا سكريبت وقاري جافا سكريبت مليح التايب سكريبت يعني ما يكيدكش يعني حكايه سنتاكس وبر. بالنسبه للباكاند هو كيف عندنا لهنا اون ملتيتود نتاع دي لونغاج نجموا نخدموا بهم وهذوما جوست امثله بركه يعني مش لي زيكزامبل الكل. يعني عندنا برينسيبالمون لي لونغاج المعروفين هما جافا سي شارب بايثون و بي اتش بي. دونك لي كات لونغاج هذوما نجم نقولوا لي كات لونغاج لي بلو بوبولير يعني اللي نخدموا بهم لي زابليكاسيون في الباك اند. كيما نعرفوا يعني باش تنجم يعني تخدم دي زابليكاسيون لازم يكون عندك ان مينيموم في لي لونغاج في ان دي لونغاج هذوما. يعني مش لازم تكون عارف لي لونغاج هذوما الكل باش تبدا تخدم في الديفلوبمون ويب. لا لازمك او موا تعرف مثلا لي باز نتاع جافا ولا لي باز نتاع سي شارب ولا بايثون ولا بي اتش بي. الشوا نتاعك لهنا اللي باش تختاروا سولون يعني حاجتين البوبولاريتي يعني قداش اللونغاج هذاك بوبولير ما بين العباد والحاجه الثانيه اسكو انت تحب تخدم به اللونغاج هذاك يعني تلوج في بوست باش تشد وبعديك يعني في شركه تخدم باللونغاج هذاك ولا لا. دونك اذا كان تجاوب على لي دو كيستيون هذوما سي بون يعني عرفت شنو هو اللونغاج اللي باش تختاره وتعرف يعني روحك لازمك او موان تعرف لي باز نتاع اللونغاج هذاك. دونك باش تبدا في الديفلوبمون ويب ما لازمكش تكون يعني عندك درايه شامله ولا تكون اكسبير 5 ولا ما عادش قداش في اللونغاج باك اند هذاك. يلزم يكون عندك يعني الباز والباز نتاع البروغراماسيون هو يكون عندك اون باز في الالغوريتميك وتعرف يعني لي الغوريتم نتاعك كيفاش تكتب ان سامبل الغوريتم يعني خممته في مخك كيفاش ترد تترجمه ان لونغاج دو بروغراماسيون وتعرف السنتاكس نتاع اللونغاج نتاعك مليح. يعني ماذا بيك يعني تكون متمرس عليه اللونغاج هذاك باش ما خاطر من بعد كي تجي ديفلوبي اون ابليكاسيون ماكش باش تقعد تلوج على السنتاكس كوقتها. دونك ماذا بيك السنتاكس تكون يعني خادم عليها مليح نتاع اللونغاج اللي باش تخدم به الابليكاسيون نتاعك في الباك اند. ابار سا دونك ما فماش حاجه افونسي كبيره في الباك اند في اللونغاج دو بروغراماسيون لازمك تعرف عندك الالغوريثميك والسنتاكس نتاع اللونغاج. دونك تنجم تبدا ديريكت تخدم في دي ابليكاسيون ويب. بعديك لهنا باش نجيو نحكيو على لي فريم ورك. دونك لي لونغاج اللي شفناهم HTML جافا سكريبت CSS هذوما الكل يعني دي لونغاج كيما نقولوا بازيك ولا بيور دي لونغاج بيور. نجم ديريكتومون يعني تتعلم لي لونغاج هذوما وتخدم ديريكتومون اون ابليكاسيون فروم سكراتش نقولوا يعني دو زيرو ما تستعمل حتى بيبليوتيك اكسترن يعني تستعمل جوست لي بيبليوتيك نتاعك يعني اللي بار ديفو تلقاهم في اللونغاج وتنجم تخدم اون ابليكاسيون ويب. علاش نحكيو على لي فريم ورك؟ فما كيستيون عندك شي فكره على سبارك؟
بون سبارك في بالي سي اون بلاتفورم تاع بيج داتا ولا اي اي حاجه كان هكا. دونك ما عنديش عليها فكره كبيره. دونك سلام. مرحبا. بلاي سامحني، عندك فكرة على الساس؟ هو الساس نورمالمون كيما السي اس اس اما شو متطور يا جماعة شوية معناها عليه. شو يا جماعة يا جماعة اون فيت بريزونتي حكاية. اللي عنده كيستيون هو باش يبريزونتي معنا جهاد ان شاء الله حكايات، واللي عنده كيستيون في البارتي اللي بريزونتيها نسأله، سينو اسأل خاطي اللي بريزونتيه نخليهم في الاخر. اوكي باش تمشي الحكاية واضحة، ما نبداش نقزوا من حاجة لحاجة. اوكي يا جماعة باهي كل مرة يبريزونتي باهي جهاد حاجة، بريزونتا من الأول الفرونت اند والباك اند. نورمالمون كان كل واحد عنده كيستيون ينجم يسأل في الحكاية هذه، بعديك باش يبريزونتي لي فريمورك اللي عنده كيستيون في الفريمورك يسأل. سينو لي كيستيون اللي هما باراشوتي نخليوهم في الآخر. اش رايكم؟ فهمنا؟ خليهم تاع يعني ربع ساعه في الاخر نجموا نسالوا اي سؤال يعني تحبوا عليه في بالضبط. كونسيرن ديفلوبمون ويب. دونك بالنسبه للبارتي نتاع فرونت اند باك اند فماش حاجه مش واضحه. عندكم كيستيون؟ حسيت شغال دونك بوتستراب يعتبر من اللونجاج فرونت اند؟ داود ديجا باش نقرا ان نحكي على لي فريم ورك. دونك نحكيو على البوتستراب ونحكيو شنو هو البوتستراب. باهي دونك كيما قلنا عندنا لي لونجاج نتاعنا اللي شفناهم هذوك دي لونجاج يعني بازيك تنجم تخدم بيهم ديريكت مين باش تتعب. علاش باش تتعب؟ والا مش باش تتعب مي باش تقعد برشا وقت يعني تخدم في الابليكاسيون تاعك، خاطر فما دي كود والا دي فونكسيوناليتي ديجا خادمينهم العباد حطوهم لموهم في وسط ان فريم ورك. الفريم ورك هو عباره على بيبليوتيك فيها دي فونكسيون حاضرين. بار اكزومبل مثلا فما فونكسيون تعمل لك سورت نتاع تعمل لك التري نتاع تابلو، يمشي ولا العباد يلوجوا يعني فما برشا عباد خدموا على دي الجوريثم تاع سورت، يمشي هو يحط لك احسن الجوريثم تاع التري يمشي يحطوا لك في ان فريم ورك تخدم بيه تولي ديريكت جوست انت تمبورتي يعني البيبليوتيك هذيك وتخدم بها. دونك لي فريم ورك هما عباره على دي بيبليوتيك حاضرين فيهم دي فونكسيوناليتي ولا دي كود بري ديفيني يعني تنجم تستعملهم. في كيف زاد في لي فريم ورك عندنا بارتي فرونت اند ودي فريم ورك باك اند. في الفرونت اند عندنا لانجولار رياكت جي اس والفي جي اس. دونك تو سكي فريم ورك نتاع فرونت اند الهم الوحيد هو انه يصنع لك الابليكاسيون اللي والا الانترفاس اللي باش يشوفها اليوتيليزاتور. دونك كي تمشي مثلا فيسبوك.com دونك باش يخرج لك باج نتاع لوجين. الباج نتاع اللوجين هذيك تصنعت بالفريم ورك رياكت جي اس بار اكزومبل. تمشي مثلا لجوجل عرفت انا جيميل بار اكزومبل ولا يوتيوب. دونك كي تحل الباج نتاع جيميل ولا يوتيوب الباج اللي تظهر لك هذيك اون فيت يعني جينيريها فريم ورك انجولار تخدمت بالفريم ورك انجولار. الفي جي اس هذا سي ان اوتر فريم ورك نتاع فرونت اند ويخدموا به الاكثريه ديما في الخارج، الاكثريه في امريكا ولا حاجه. لان في تونس ما عندناش برشا شركات تخدم بهم، الاكثريه ديما يخدموا رياكت جي اس ولا انجولار. دونك الفريم ورك فرونت اند كيما قلنا جوست يعني همه الوحيد انه يصنع الابليكاسيون اللي باش يشوفها الانترفاس اللي باش يشوفها اليوتيليزاتور في الاخر. بعديك عندنا لي فريم ورك ولا لي فريم ورك في الباك اند. هنا كيف عندنا بليزيور تيب حسب اللونجاج اللي اخترته. بار اكزومبل في جافا عندنا سبرينغ بوت. نمبر 1 في الفريم ورك في الجافا هو سبرينغ بوت. دونك سبرينغ بوت يخلينا نصنع يعني فاسيلمون اون ابليكاسيون ويب. طون بعد نشوفوا ان اكزامبل. دونك سهل ما فيه مش صعيب. وعندنا زاد دي فريم ورك كيما نود جي اس. نود جي اس هذايا
ان فريم ورك باك اند اللي يخلينا نصنعوا دي ابليكاسيون في الباك اند افيك لو لونغاج جافا سكريبت. باش تسالوني يقولوا لي انا شفنا قبيليك جافا سكريبت محطوط راهو في الفرونت، كيفاش تقول لي نجموا نصنعوا به يعني ابليكاسيون في الباك اند؟ اي بان جاو العباد وخدموا ان فريم ورك اللي ياخذ الكود جافا سكريبت يعمل له اكزيكيوشن في الباك اند. يعني انت يخدم تخش عليه تخدم بجافا ولا بي اتش بي ولا بسي شارب. كيف عندنا دي فريم ورك اخرين دوت نت كور باغ اكزومبل بازي على لونغاج سي شارب. كيف عندنا على اللونغاج بايثون عندنا فريم ورك جانجو. دونك فما بليزيور فريم ورك في الباك اند وخاصه في الفرونت اند. لي فريم ورك هذوما ثلاثه اللي تشوفوا فيهم هذوما الكل بازي على جافا سكريبت. يعني كي تمشي تلوج على لي فريم ورك فرونت اند بازي على جافا سكريبت تدوخ في امرك. يعني كل يوم يطلعوا فريم ورك جديد. هذوما ثلاثه هما تنجم تقول اكثر واحد يستعملوا فيهم توا العباد في العالم. هذا بالنسبه للفريم ورك. دونك كان فما كيستيون ولا حاجه مش واضحه نجموا تسالوني. دونك شفنا لي لونغاج دو بروغراماسيون. شنو معناتها باك اند؟ شنو معناتها باك اند؟ الباك اند هو سي البارتي اللي ما يشوفهاش ليوتيليزاتور. دونك انت كي تحل باغ اكزومبل فيسبوك دوت كوم تخرج لك باج فيها الشون تاع لوجين وباسورد وبوطون لوجين وكانسل. اللي تشوف فيه هذاك الكل سي دي كود اتش تي ام ال. الكود اتش تي ام ال وما تابعه كي نقول ما تابعه معناتها سي اس اس وجافا سكريبت. هذاك يتسمى فرونت اند. هذاك اللي يشوفه اليوتيليزاتور. كي انت تنزل على البوطون لوجين لاكسيون اللي يعملها النافيغاتور انه باش يمشي يعمل كومونيكاسيون مع ان باك اند. الباك اند هو عباره على ان سيرفر. ايش معناتها ان سيرفر؟ هو اسمه على جسمه سي ماكينه موجوده على الانترنت تستنى في لي ريكيت نتاع لي زيتيليزاتور. كي انت تقول له تنزل على بوطون لوجين دونك فما ان كود في وسط السيرفر مخدوم avec un langage de backend كيما جافا كيما البايثون كيما سي شارب اللي هو باش يجاوب على الريكيت نتاعك نتاع اللوجين. دونك باش يكزيكوتي اون فونكسيون في وسط السيرفر. الفونكسيون هذيك دونك باش تكون مخدومه بان لونغاج دو باكاند كيما جافا وهي ترجع الريبونس للنافيغاتور نتاعك سواء مثلا حطيت لوجين غلط ولا باسورد غلط سلون انت شنو حطيت. يعني باش ترجع لك اون ريبونس. السيرفر نتاعك اللي محطوط في الباك اند باش يرجع ريبونس للفرونت اند اللي هو النافيغاتور نتاعك يرجع له يقول له راهو اللوجين صحيح ولا غلط. اسكو فهم ميساج ايرور ولا لا الخ. اسكو واضح ولا نزيد نوضح؟ واضح. جست حبيت نسأل على الفريم ورك. الفريم ورك البيت متاعها تسهل الخدمة. اي البيوت نتاعها ان تسهل لك الخدمه وتسرع الخدمه اكثر من اللي تسهل. على خاطر كيما قلت لك يعني العباد ديجا يعني ديفلوبمون ويب يعني عنده سنين اللي قاعد اللي موجود في العالم. يعني اما عباد قبلك خموا كيما خمم انت وعندهم ديجا خادمين يعني دي كود حاضر باش حاطينهم في وسط دي فريم ورك باش انت تستعملهم ديريكتومون من غير ما تكوديهم. دونك الفريم ورك عباره على دي كود نتاع عباد حطوهم في وسط ان فريم ورك لموهم في وسط ان فريم ورك باش انت جوست يعني تعمل لهم ابيل في وسط الكود نتاعك وتركز كان على البارتي فريمون يعني اللي انت حاجتك بيها في الكود نتاعك. واضح. جاوبتك على الكاستيون؟ ايه فماش دي كاستيون اخرين حاجه مش واضحه حاجه تحبوا نعاودها؟ حكيت الباز دوني وين نلقاو؟ في الفرونت ولا في
بالنسبه للباز دوني بالله لحظة بركة سامحني ابروبو الفرونت اند اها به ابروبو لونجولار والرياكت جست حبيت نسأل انا هو اسهل ناخذ تمبليت بوتستراب معناها نسرقها حاضرة ونستعملها في بروجي رياكت والا انجولار. بون نعرف اللي فما دي تمبليت موجودين حاضرين معناها رياكت دو باز والا انجولار دو باز، اما جوست حبيت نعرف اسكو انا هو اسهل ناخذ تمبليت بوتستراب نستعملها معناها انا اسهل معناها اسكو نستعملها في بروجي رياكت ولا في انجولار. باهي كيستيون باهي ياسر. حكايه اسهل واصعب هذه سي ريلاتيف يعني سا ديبون انت والعبد. كما قلت لك يعني اذا كان انت مثلا عندك دي باز باهيين في الجافا سكريبت دونك الرياكت جي اس مش باش يكون صعيب عليك، خاطر اون فيت الرياكت جي اس هو سي يعني دي فونكسيون جافا سكريبت مطيشين في وسط فيشي. بار كونتر بالنسبه للانجولار عنده يعني يستعمل في سنتاكس اخرى اللي هي تايب سكريبت. تايب سكريبت سي ان لونجاج يعني انسبيري مستوحى من الجافا سكريبت، ويستعمل نوسيون تاع لي كلاس و لورينتي اوبجي. اورينتي اوبجي اي اكزاكتومون. دونك الا كان ما عندكش فكره على لورينتي اوبجي باش تتعب شويه مع لي كونسيبت من الاول، اي اون فوا تتعلمهم يعني باش يكون سهل. يعني الريبونس للكيستيون تاعك سا ديبون. الا كان عندك دي باز باهيين في الجافا سكريبت رياكت جي اس باش يكون اسهل لك يعني. اذا كان مازلت ديبيوتون انت ومازلت ما تعرفش حتى جافا سكريبت دونك بو امبورت يعني رياكت جي اس ولا انجولار اي واحد فيهم تمشي فيه دونك باش تلقى نفس الصعب يعني. معلش جاوبتك على الكيستيون تاعك واضح. اليومين مثلا في نجموا نستعملوه في حاجه منهم. بالنسبه لليو ام ال فما ايكو ما نعرفش نسمع. دونك بالنسبه لليو ام ال سي عملكم سكروا الميكروويف خليهم كان جهاد حاد. دونك بالنسبه لليو ام ال سي تستحق له في البارتي كونسيبسيون. اي بروجي باش تبداه لازمك ان مينيموم دو كونسيبسيون. اكثر حاجه في اليو ام ال اللي استعملها هي دياغرام دو كلاس. فما ايكو اللي يسكروا الميكرو. دونك اليو ام ال دونك قلنا نستعملوا في الكونسيبسيون سي ليتاب الاولانيه نتاع البروجي نتاعك. الا كانك باش تخدم في سوسيتي دونك الاغلبيه دونك مش باش يكون مش باش تستعمل اليو ام ال، باش يعني ديريكتومون تخنطب في وسط الكود وتكودي على روحك. مي الا كان باش تحب تخدم مثلا بروجي وحدك تحب تخدمه على قاعده دونك اليو ام ال باش يكون يعني باش يعاونك من الاول باش تحط دياغرام دو كلاس نتاعك وتحط كونسيبسيون صحيحه من الاول. واضح ولا باهي. فماش دي كيستيون اخرين؟ باهي دونك تعداو دونك بعد لي فريم ورك باش يجينا شنو لي زوتي اللي لازمني نستعمل. دونك لهنا في لي زوتي اللي باش نستعملوهم فما 4 حاجات ولا 4 كاتيجوري. هما اديتور دو تكست IDE, serveur web, serveur d'application. باش ديفلوبي اون ابليكاسيون ويب دونك لازم يكون عندك au moins un éditeur de texte. L'éditeur de texte هو عباره على نوتباد بلس بلس ولا فيم اللي كان جماعه تستعمل لينكس، والا كما تشوفوا هنا عندنا VS Code و Sublime Text. اش نعملوا بهم l'éditeur de texte؟ tout simplement باش نكتبوا فيهم du code HTML JavaScript و CSS. بالنسبه لل CSS دونك فما كيستيون قبيليك على SAS. دونك SAS قلنا لي زيديتور دو تكست لهنا هيك دونك باش تكتبوا فيهم دو كود HTML CSS و JavaScript.
بعديك بالنسبه للباك اند يلزمنا حاجه اخرى اوتر كو ليديتور دو تكست باش تعاوننا في الديفلوبمون اللي هي ليدي انتجريتد ديفلوبمنت انفايرمنت. ليدي هذايا عباره على اديتور دو تكست متطور، دونك فيه دي فونكسيوناليتي افونسي على الاديتور دو تكست يسهل لنا العمليه نتاع الديفلوبمون. بار اكزومبل اوتو كومبليت، مثلا كي تكتب انت فانكشن بار اكزومبل في جافا سكريبت، تعمل كنترول اسباس، تكتب مثلا اف يو اي كنترول اسباس هو يجيب لك الباقي نتاع الكلمه اوتوماتيكمون. دونك هذه فونكسيوناليتي من لي فونكسيوناليتي يفرقوا على ليديتور تكست العادي. وحاجه اخرى يخلينا الليدر نعملوها هي الكومبيلاسيون. كما تعرفوا في اللونغاج دو بروغراماسيون عندنا دي لونغاج كومبيلي دي لونغاج انتربريتي. اذا كانك باش تخدم بان لونغاج كومبيلي او لونغاج كومبيلي كيما جافا سي بلس بلس سي شارب في بي، هذوما الكل دي سون دي لونغاج كومبيلي اللي يتعداو بإتاب نتاع كومبيلاسيون باش نجمو نعملو لهم اكزيكيوشن. كي نقول لونغاج انتربريتي نقول مثلا جافا سكريبت، نقول الاتش تي ام ال، نقول البايثون. هذوما دي زيكزامبل نتاع دي لونغاج انتربريتي. اللونغاج انتربريتي ما يستحقش ان كومبيلاتور، دونك ما يستحقش ان اي دي او باش نجم تكزيكوتيه. دونك جوست يعني ديريكتومون تصير ليكزيكسيون تاعو زي اما بي كوموند ولا في الكام تاع الاتش تي ام ال جوست تحلو في وسط النافيغاتور نتاعك وتصير ليكزيكسيون. كيما تشوفوا هنا عندي دو ايكون حطيتهم في الوسط. دونك الايكون هذه نتاع الفي اس كود فيجوال ستوديو كود تاع مايكروسوفت وسبلايم تكست. ان فيت لي دو زوتي هذوما نجم تستعملهم كوم اديتور دو تكست كوم تنجم تستعملهم كوم اي دي او. دونك الحاجه الباهيه في لي دو اديتور هذوما اللي هما عندهم دي زيكستنسيون ولا دي بلوجينز نقولوا لهم. دونك لي زيكستنسيون هذوما يزيدوك دي فونكسيوناليتي موجودين في لي دي او. بار اكزومبل كومبيلاسيون، بار اكزومبل اوتو كومبليت، بار اكزومبل سانتاكس هايلايتنج اللي هو التلوين نتاع سانتاكس. مثلا ديف يجيب لك بالازرق، اسم الفاريابل اللي يجيب لك بالاحمر بار اكزومبل. ويزاد مثلا اذا كان عندك ايرور في السانتاكس ينجم زاد يسطر لك بالاحمر بار اكزومبل. دونك لي زيكستنسيون هذوما اللي يتحطوا في البي اس كود وسبلايم تكست يخليهم يخدموا اوتون كيما ليديتور دو تكست. هذا اللي يخليهم قويين برشا يعني في الديفلوبمون، انك يعني تنجم تخدم بهم براتيكمون فرونت اند وباك اند من غير ما تستعقل اي دي او. انا يعني بيرسونيلمون شخصيا يعني ديما نستعمل البي اس كود باش نخدم في الفرونت اند ولا باك اند ولا اي بروجي يعني يفتح قدامي. سامحني عندي كيستيون. انا توا ما فهمتش شنو الفرق ولا مش شنو الفرق وقتاش نستعمل الفريم ورك تاع الفرونت اند وقتاش نعمل اي دي او. شنو معناتها اسكو زوز يستعملهم ولا واحد برك؟ ما فهمتش. باهي باش نفسر لك. باهي الاي دي او لازم تستعملوا باش ديفلوبي الفرونت اند والباك اند مع بعض. الاي دي او والإيديتور دو تكست سي ان اوتي دو ديفلوبمون، معناتها ان اوتي تكتب في وسط الكود باش من بعد تنجم تكزيكوتيه. الاي دي او فيه كل شيء، يعني تنجم تخدم به HTML و CSS و جافا و C++ و .NET واللي تحب عليه انت. دونك بويسون على الاخر وفيه يعني بليزيور فونكسيوناليتي اللي ينجموا يعاونوك في الديفلوبمون. ليديتور دو تكست تنجم تخدم به كان HTML CSS جافا سكريبت. ابار سا ما تنجمش تخدم به يعني دي لونغاج يعني الباك اند. تنجم تخدم به ما مش باش يساعدك، يعني مش باش يعطيك دو بلوس وباش يتعبك، يعني الديفلوبمون نتاعو باش يكون بطيء ياسر و توحل برشا في الاغلاط. يعني اللي كي تخدم ليديتور تكست ما يعطيكش شنو الاغلاط في السنتاكس،
يعطيكش شنو الاغلاط الاكزيكيوشن. دونك على هذا كنستعملوا لي دي او. دونك لي دي او كيما قلت لك تستعمله في الفرونت وفي الباك، كيما في لي دو بارتي. يعني الجماعه هذوما السبلايم تكست والفي اس كود تنجم تستعملهم يعني كيما قلت لك يعني في هما يعتبروهم يعني اديتور دو تكست، يعتبروهم زاد دي زيدو. على ذاك حطيتهم هنا في الوسط. معرفش كان وضحت لك الفكره ولا زدت. معناتها أنا تولي فهمتوا اللي يا تستعمل فريم ورك للفرونت اند وفريم ورك للباك اند، والا تستعمل ايديو اللي هم الزوز. مش فريم ورك يعني هيك راهو ماهوش فريم ورك. اي معناتها يا تستعمل باتش هذيك يا ايديو يمس الفرونت اند والباك اند. صحيح. وي ايديو تستخدم به الزوز، تستخدم به الفرونت اند وتستخدم به الباك اند. الاديتور دو تكست يساعدك كان في الخدمه نتاع الفرونت اند. في الخدمه نتاع الباك اند يلزمك برينسيبالمون ان ايديو. واضح. اوكي. دونك هذايا بالنسبه للزيديو وليزيديتور دو تكست. دونك لهنا بعديك عندنا البارتي سيرفر ويب وسيرفر دابليكاسيون. دونك هذه بارتي ديليكات شويه، دونك نحاولوا نفهموها كوميم. دونك لهنا في الابليكاسيون نتاعنا بعد ما كوديناها في وسط ان اي دي او، عملنا توي كنحبوا نتستيو الكود نتاعنا اللي كتبناه هذا، نحبوا نتستيو كيفاش نتستيو اون ابليكاسيون ويب. دونك باش نجموا نتستيو اون ابليكاسيون ويب لازمنا ان سيرفر ويب وان سيرفر دابليكاسيون. السيرفر ويب مهمته الوحيده هو الاكزيكيوشن نتاع الكود HTML و CSS و جافا سكريبت. دونك تمد له دي فيشي HTML CSS جافا سكريبت وهو يسربيهم لك. اسمه على اسمه سيرفر باش يسربي لك دي فيشي. دونك الاكزامبل نتاع السيرفر ويب هو الاباتش والانجينكس. دونك لي دو سيرفر هذوما لازم نقول خوات يعني. الانجينكس جاء بعد الاباتش، دونك خذا الكود سورس نتاع الاباتش وزاد عليه دي فونكسيوناليتي اخرين. السيرفر ويب دونك هذا كما قلنا يخليك تنجم تعمل فيزواليزاسيون تاع لي باج HTML والكود جافا سكريبت و CSS نتاعك. ما غير سي ان سيرفر ويب نجم تعمل فيزواليزاسيون تاع لي فيشي HTML ماهيش باش تكون باش نقول لك مش ديناميك مي شو معناتها حد شيء ما باش يتسجل؟ لا مش حشي مش يتسجل مي ماهوش باش يكون اكسيسيبل. علاش نستعملوا احنا سيرفر ويب؟ مش بسألك علاش نستعملوا ان سيرفر في اون ابليكاسيون ويب؟ همنا الوحيد احنا كي نديفلوبيو اون ابليكاسيون ويب في الاخر باش يستعملوها دي يوتيليزاتور عباد سور انترنت ولا في ريزو لوكال ولا في سوسيتي صغيره. دونك همنا الوحيد لي يوتيليزاتور فينو في المعاد. كيفاش انت الابليكاسيون تاعك اللي كوديتها تخلي العباد الكل يشوفوها، تخليها اكسيسيبل. اي عبد يعني يحل النافيغاتور نتاعو يتابي اون ادريس تجيه الابليكاسيون تاعك. يبقى السيرفر هو اللي يعمل الشيء هذا. دونك السيرفر هو اللي يخلي الابليكاسيون نتاعنا اكسيسيبل بار تو الموند ا بارتير دا نافيغاتور. دونك تحل النافيغاتور تحط الادريس نتاع السيرفر نتاعك و سي بون الابليكاسيون نتاعك تظهر لك. دونك اذا كان ما نستعملوش ان سيرفر ويب دونك حتى حد ما ينجم يشوف الابليكاسيون نتاعك. سي ما تنجمش تاكسيدي للابليكاسيون الا ما تستعمل ان سيرفر ويب. السيرفر دابليكاسيون تاعك مهمته هو الاكزيكيوشن تاع الكود باك اند، الكود جافا، الكود دوت نت، الكود سي شارب. دونك تعطيه انت كود جافا هو يكزيكوتيه، يتسمى هذاك ان سيرفر دابليكاسيون. دونك كيما قلنا مهمته هو الاكزيكيوشن نتاع الباك اند. دونك لهنا عندنا سيرفر ويب pour
باش يكزيكوتي الفرونت اند ولا يسربي لنا الفرونت اند، والسيرفر دابليكاسيون باش يسربي لنا الباك اند. دونك باش تصنع اون ابليكاسيون ويب يلزمك زوج حاجات هذوما يكونوا عندك باش نجم تستي الابليكاسيون تاعك. اكزامبل كيما قلنا لهنا في السيرفر دابليكاسيون عندنا لاباتش تومكات ومايكروسوفت دي اس، دوز اكزامبل تاع ابليكاسيون تاع سيرفر دابليكاسيون. دونك بالنسبه للاباتش تومكات هو سيرفر اللي باش نستعملوه في الباك اند نتاعنا اللي مخدوم بالجافا. فماش كيستيون لهنا؟ سامحني، تفضل. نجمو نكزيكوتيو الباك اند من غير سيرفر دابليكاسيون كما قلنا، خاطر نجمو نكزيكوتيو الفرونت اند من غير سيرفر ويب. اسكو كيف في الباك اند ولا؟ بالنسبه للباك اند اي ولا علاش اي وعلاش لا؟ بار اكزومبل بالنسبه للجافا، الجافا نجم تصنع به مش اي ولا اي نجم ما نستعملوش عن سيرفر دابليكاسيون ديريكتوم. علاش؟ على خاطر اللونجاج نتاعنا سواء جافا سواء دوت نت سواء سي بلس بلس يخلينا نصنعوا ان سيرفر دابليكاسيون وحدنا en quelque sorte يعني. فما دي معناش كان عندكم فكره عن لي سوكيت، تنجم تصنع دي سوكيت بالجافا ولا سي بلس بلس ولا بالبايثون اللي تخلي الكود نتاعك يتصرف كيما سيرفر دابليكاسيون، يقعد يسمع في لي ريكيت اللي جايين من عند الفرونت اند ويسربيهم يجاوبوا يعطيهم ريبونس. علاش نستعملوا ان سيرفر دابليكاسيون وما نستعملوش ديريكتومون يعني الكود نتاعنا نكتبوا ان كود اللي هو نتاع يسربي للابليكاسيون نتاعنا؟ اي بان تو سامبلومون على خاطر كومبليكي برشا الحكايه، على خاطر الكود نتاعك لازمو يكون يعني يقبل بليزيور كونيكسيون فرد وقت، ويلزمو يعرف كل يوتيليزاتور لازم يعطيه سيسيون نتاعو. سيلو فما برشا حاجات كومبليكي يعني كان باش تخدم غير سيرفر دابليكاسيون. كي تستعمل سيرفر دابليكاسيون الحاجات هذوكم الكل يعني خاصه نتوركينغ يعني تو سكي ريزو يتلهى به سيرفر دابليكاسيون، وانت ما تتلهى كان بالكود نتاع الابليكاسيون نتاعك برك. عاش واضح الاجابه ولا نزيد نوضح لك؟ واضح مسائل. فماش كيستيون اخرين؟ بالله جوست عندي كيستيون صغير ابروبو لي سيرفور. به بون انت قلت لي سيرفور دابليكاسيون نستعملوهم باش نكزيكيوتيو الباك اند. اي به بون انا حسب ما نعرف بار اكزومبل سيمفوني والا لارافيل يستعملوا اباتشي والا ان جي انكس، معناها دي سيرفور باش يكزيكيوتيو اي اللي هما لي دو فريم ورك نتاع باك اند، معناها ماهمش لاباتش والانجينكس سي دي سيرفور ويب. كان نوريك لهنا مثلا كي تجي لهنا اباتش سيرفر دونك لهنا بار اكزومبل بون انا نستعمل في لينكس تجي لهنا باينريز 32 دونك كي تجي هذا سي اون ابليكاسيون اللي تيليشارجيها في البي سي بتاعك كي تخدم لك ان سيرفر ويب، مش ان فريم ورك، سي ان سيرفر. اي لا انا ما قلتش راه فريم ورك، جست قلت لك عطيتك سميت لك دو فريم ورك باك اند اللي يستعملوا الاباتشي والا يستعملوا ان جي انكس باش يكزيكوتيو، معناها ما يستعملوش لي سيرفر دابليكاسيون. هذاك علاش حبيت نسال عليهم. عندك فما البي اتش بي، اي في بي اتش بي تكزيكوتي من غير ان سيرفر دابليكاسيون. صحيح فما دي لونغاج دو باك اند اللي تنجم تكزيكوتيو من غير ان سيرفر دو باك اند اللي هو البي اتش بي. دونك بي اتش بي ما يستحقش انك تيليشارجي ان سيرفر دابليكاسيون وتنستالي باش تنجم تكزيكوتي. يو سي في يكون عندك يعني ليكزامبل هذا بار اكزومبل
تيليشارجيه عندك سواء في الويندوز ولا لينكس، تنستاليه وتكزيكوتيه وسي بون. يكون عندك ان سيرفر ويب سولمون اللي هو ديريكتومون يسربي لك البارتي فرونت اند ويسربي لك البارتي باك اند. عرفت جاوبتك على الكيستيون ولا لا؟ اي واضح. سي ديجا هما لي فريم ورك بي اتش بي هذاك عليه هناك اللي قعدت حبيت نسال عليه الفازه واضحه. باهي فماش دي كيستيون اخرين؟ سامحني الفريم ورك جافا سكريبت نفسهم هذوما اللي سيرفر ويب وسيرفر دابليكاسيون. لي فريم ورك جافا سكريبت سامحني تخدم بالرياكت ولا بالانجلار معناها مثلا؟ لي فريم ورك جافا سكريبت فما دو تيب دو فريم ورك. فما دي فريم ورك يخدموا في الفرونت اند ودي فريم ورك يخدموا في الباك اند. بالنسبه للي فريم ورك اللي يخدموا في الفرونت اند اللي هما الانجولار والرياكت باغ اكزومبل كما قلت انت، هذوما يستحقوا ان سيرفر ويب مي سي ان سيرفر دو ديفلوبمون. تستحق له كان وقت اللي ديفلوبي في الابليكاسيون انجولار نتاعك. بعديك كي باش تحط يعني اكسيسيبل للناس الكل ماكش باش تستعمل السيرفر نتاع الانجولار، باش تستعمل واحد في هذوم انجينيكس ولا اباتش. السيرفر ديفلوبمون هذوما كيما شنو معناها؟ سيرفر مخدوم بالجافا سكريبت موجود يعني كوم بيبليوتيك في وسط الانجولار، يعني حاضر باش ماكش انت يعني تكتبه ولا تيليشارجيه، يعني جوست فما اون كوموند تكزيكوتيها نشوفهم بعد ليكزامبل في الديمو. فما جوست اون كوموند تكتبها ويتلانس السيرفر دو ديفلوبمون تاعك. حكايه لي سيرفر هذه من بعد في الديمو تزيد توضح اكثر يعني. باهي فماش دي كيستيون اخرين؟ بالنسبه للبي اتش بي سماح سالت بي اتش بي وي لازمو ان سيرفر كيما لاباتش وي مي موش ان سيرفر ابات موش ان سيرفر دو باك اند سي ان سيرفر دو فرونت اند. وي سي بون جاوبتني هذيك عليه. ماش دي كيستيون اخرين؟ دونك نجمو نتعداو البارتي هذه. مي جوست هذه باش نزيد نفسر لكم على حكايه كليون سيرفر. دونك لي زابليكاسيون ويب نتاعنا اللي باش نصنعوهم بازي على الاركيتكتور كليون سيرفر. اش معناتها كليون اركيتكتور كليون سيرفر؟ كيما اسمها على جسمها، يجي الكليون يدخل السيرفر يقول له اعطيني قهوه اكسبريس باغ اكزومبل، يجيب له السيرفر يجيب له الاكسبريس. لي زابليكاسيون تاعنا عباره على كومونيكاسيون كيما الكومونيكاسيون ما بين الكليون والسيرفر في قهوه. دونك يجي النافيغاتور اللي هو الكليون تاعنا يبعث له الركات هذه تتبعث في وسط الانترنت. من الانترنت الركات نتاعنا تخلط للسيرفر ويب. السيرفر ويب يعمل التريتمون نتاع الركات هذيك، يبعاود يرجع ويصنع اون ريبونس يبعثها بار انترنت يعاود يبعثها للنافيغاتور. دونك الكوميونيكاسيون هذه ما بين الكليون والسيرفر بازي على دي بروتوكول، على قواعد. القواعد هذوما نسميهم بروتوكول HTTP Hypertext Transfer Protocol. البروتوكول هذايا عباره على بروتوكول ينظم لونفوا نتاع لي ريكيت ولي ريبونس في وسط الانترنت. هو عباره يعني على الريكيت ولا الريبونس عباره على تكست قاعد تبعث. نرجع للاكزامبل نتاعنا نتاع قهوه. دونك يعوز انت باش تدخل تحكي مع السيرفر ديريكتومون باش تكتب الريكيت نتاعك، تقول له نهار نحب اكسبريس في ورقه وتبعث له، يعني تبعث له وبعد هو يجي يجيب لك الريبونس. حاجه كيف هكا يعني الريكيت والريكويست والريسبونس نتاعنا باش تكون سو فورمات تكست. بروتوكول HTTP هو ينظم
الكوميونيكاسيون هذه. ومن بعد كي نشوفوا البروتوكول HTTP شنو يعمل بالضبط يعني dans un exemple pratique. دونك الا كان فماش دي كيستيون ولا حاجه مش واضحه ولا حاجه تحبوا نعاودوها نجموا نتعداو الديمو براتيك. مش دي كيستيون ديفيرونس بين HTTP و HTTP2. باهي ديفيرونس بين ال HTTP و HTTP2 هو اول حاجه سيكوريتي. فما دي نوسيون دو سيكوريتي جيزون جدد في ال HTTP2. الفيتاس HTTP2 الفيتاس نتاعو في يعني في الانفوا نتاع لي ريبونس اسرع من HTTP. ولي نورم يعني فما دي نورم جدد يعني زادوهم في وسط HTTP2. يظهر لي فما دي بون باش ندخلو توا اون ديتاي. بون ال HTTP فيه دي فيرب يعني كيما نقولوا كما قلنا ال HTTP سيتي ان بروتوكول يعني فما قواعد. من القواعد هذوما يقول لك راهو باش تبعث تكست ولا يوريكيت للسيرفر يلزمك تعطيها ان فيرب. الفيرب هذا ينجم يكون get post put options. ثم بليزيور يعني تيب نتاع دي فيرب. في ال HTTP2 زادوا فما دي ان فيرب زادوا نسيت انا هو بالضبط. دونك زادوا في وسط ال HTTP2. دونك سي ال HTTP2 بالنسبه لي كنت يعني كوم ديفلوبر ما يهمكش برشا شنو هو الفرق ما بين HTTP1 و HTTP2. دونك هذاك سي النافيغاتور نتاعك الكروم فايرفوكس الاوبيرا هما اللي يتلهاو لي ميزاجور اللي يصيروا في البروتوكول HTTP. انت يعني ما ماكش باش يعني مش باش تبدل في الكود نتاعك ولا ماكش باش الكود نتاعك باش يتمس وقت اللي يصير دي شونجمون في الفيرسيون تاع HTTP. HTTP HTTP keeps all requests and responses in plain text format. صحيح. اوكي. فما غسان ما نعرفش هو الكيستيون تاعك ويك ما فهمتش. كانت نجم توضح لي غسان الكيستيون تاعك. ما جاوبناش سي غسان. دونك نورمالمون داو نجمو نتعداو للديمو. كان ما عندكمش دي كيستيون اخرين. كيستيون بروبو البروتوكول كويك. ما عندي حتى فكره عن البروتوكول كويك شنو. كان عندك فكره نور. بالنسبه اليوم باش نبداو دونك الديمو نتاعنا بحاجه سامبل على الاخر. باش نبداو بالبارتي فرونت اند. دونك باش نصنعو جوست باج HTML شويه كود جافا سكريبت و CSS. دونك باش نستعمل الاديتور دي تكست ولا الIDE اللي هو فيجوال ستوديو كود. كما قلت لكم انا يعني ديما نستعمل فيجوال ستوديو كود في اي بروجي سواء باك اند ولا فرونت اند اي لونجاج. يعني فيجوال ستوديو كود ما عندوش ليميت نتاع لي لونجاج اللي يسبورتيهم يعني. دونك اول حاجه اللي باش نصنع دوسي جديد تاع الابليكاسيون تاعي. دونك جينا هنا دوسي. على فكره انا نستعمل في لينكس يوبنتو 20.04 لانه تعرف ما نستعملش ويندوز ما نحبش ويندوز. اما اللي يا جماعه ما سمعتكش شنو تستعمل. ما سمعتكش خالص. قلت لك نستعمل ديما الفيجوال ستوديو كود PS كود. سي كيما فسرنا قبيليك ان IDE ولا ان اديتور دو تكست افونسي. دونك يسيبورتي بليزيور لونجاج. اي لونجاج تخطر في مخك يسيبورتيها لك
تلقى الاكستنسيون نتاعها ونخدم به هذاك في الفرونت اند وفي الباك اند ديما. فريمون طياره على الاخر ومساعدني على الاخر في الخدمه نتاعي. مي الشوا نتاع لي دي او ولا نتاع لي زوتي نتاع الخدمه ديما ليك انت يقعد، يعني انت شنو ترتاح وانت شنو تعرف تستعمل. كان تحب كليبس ولا اي اخر الشوا سي طون شوا، يعني مش باش يفرق برشا بعد في الخدمه. بالنسبه للسيرفر انجينيكس غسان، دونك قلنا انجينيكس هو سي ان تيب دو سيرفر اللي نصنعوا به ان سيرفر ويب. دونك باش يصير بينا دي باج اتش تي ام ال سي اس اس جافا سكريبت. مروان يسأل une application web تنجم تكون جوست ان فرونت اند، يعني مش حاجه لازمه باك اند مثال اتش تي ام ال سي اس اس جافا سكريبت ولا وي مروان تنجم تصنع اون ابليكاسيون كومبليتمون فرونت اند برك، ما تصنعش معها اون باك اند، وتستعمل ان سيرفيس كيما الفاير بيز اللي هو سي اون باز دوني من عند جوجل فيها ان انسامبل دو فونكسيوناليتي اللي تنجم تستعملهم ديريكتومون من غير ما تستعمل ان باك اند. فاير ستور ما عنديش فكره شنو هو فاير ستور. شنو هو لي بوين نيجاتيف في البوين هذا؟ لي بوين نيجاتيف مروان هما انك ما عندكش كنترول على الفاير بيز. معناتها فاير بيز جوجل هو اللي موستي هو اللي يستربي في السيرفيس هذا، دونك لي دوني الكل عنده هو، ينجم يعمل بهم اللي يحب. بون فما دي كونترا تاع دي برايفسي وكل شيء، مي ديما يقعد الكنترول توتال عنده هو. اللي كان السيرفيس نتاع جوجل طاح سي بون لابليكاسيون نتاعك طاحت، ما عادش باش تنجم تستعملها. دونك الديبوندونس هذه مع بالسيرفيس يسميهم ثيرد بارتي سيرفيسز، لي سيرفيس تيرس، تقعد ديما تحت رحمتهم. يعني اذا كان قصوا عليك السيرفيس ما عندك ما تعمل، الابليكاسيون تاعك طاحت. هذا الانكونفينيون مش الوحيد، مي فما دي انكونفينيون اخرين كيما البري. يعني باش تستعمل فاير بيز بون فما كونت غراتوي يعطيك كيلكو ليبرتي كيلكو جيجا باش في ستوكاج وكل شيء، مي اذا كانك سوسيتي ومش يعني تخدم بروجي كبير باش تشتري من عند فاير بيز، يعني ساعات يكون الكو كبير برشا بارابور كي باش تخدم باك اند وحدك وتعمل لنا ستوكاج وحدك. وي بار اكزومبل 10000 ريكويست. شنو اللي دونك نرجع توا للديمو نتاعنا. دونك لهنا باش نستعمل باش نصنع دوسيي جديد نسميه بار اكزومبل ترينينغ ويب. دونك فوالا دونك لهنا تحل الدوسي نتاعي البي اس كود. نبدا نخدم البروجي نتاعي. اول حاجه باش نصنع فيشي index.html. بالنسبه لأسامة قال تنجم تصب اكستنسيون في البي اس كود to manage your database direct. وي
اما اللي كانت تقصد على الفاير بيز، يعني الفاير بيز ديما يقعد مهسي عند لا يا جهاد، انا جوست جاوبت خاطر ريتك زابيت الكيستيون ممكن ما ريتوش. اما فما اميمه سالت قالت كيفاش تربط الفي اس كود بالبي اتش بي ماي ادمن. قلت لها راهو معناها تو سامبلومون البي اتش بي ماي ادمن راي تول معناها جوست للادمينستراسيون. يو كان انستال اكستنشن في الفي اس كود نتاعك تو مانج الداتابيس ديريكت، تولي عباره كيما البي اتش بي ماي ادمن. جوست جاوبتها. وي يعطيك الصحه، شكرا. دونك لهنا في الاندكس اتش تي ام ال نتاعنا، دونك لهنا في الفي اس كود عندنا دي ابريفياسيون، دونك يسميو ايميت ابريفيشن. لي ابريفياسيون هذوما سي دي كود سنيبتس، دي بو دو كود حاضرين باش اللي يعني يربحونا شويه وقت. دونك باغ اكزومبل هنا باش نحب انا نصنع فيشي اتش تي ام ال جديد، ما نقولش انا نكتب في لي باليز الكل اللي حاجتي بيهم، يبقى ديريكتومون نكتب هاشتي يخرج لي لي زابريفاسيون هذوما. نجم نبروزي مثلا هنا يعطيني جوست الباليز اتش تي ام ال اتش تي ام ال 2.5 يجيب لي هذا الكل اللي هو سي ان دوكيمون في الفورما اتش تي ام ال 5 فيرسيون 5. دونك نجم نستعمل bout de code par exemple. Donc là c'est le plus simple fichier HTML هو هذا. donc في لنا البالي HTML عبارة على hypertext markup language. c'est un langage de balisage. ايش معناتها باليز؟ هي الكلمة هذه اللي محطوطة ما بين superior و inferior و superior. دونك الباليز هي عبارة كيما نقولوا كود ولا باش تبركي حاجة. بار اكزومبل انا الدوكيمنت هذايا التكست هذايا مو تيتر نحبه انا يكون كوم التيتر نتاع الباج نتاعي. كيفاش نعمل الفاز هذه؟ يبقى لازمني نحطه في وسط الباليز تايتل. الباليز تايتل هذه دونك هي اللي تخلي لي كلمه، يعني كي نحط التكست ما بين الباليز في وسط الباليز تايتل دونك يعطي التيتل نتاع الباج نتاعي باش يكون نون تيتر. اما بليزور باليز في الاتش تي ام ال، يعني اذا كنت تحب تتعرف عليهم الكل دونك فما نسيت باهي على الاخر دونك بيترو سكولز. دونك لهنا يحكي لك على HTML بار ديتاي شاك باليز شنو تعمل وشنو هما لي باليز الكل. ولا يعني نجموا تشوفوا حتى دي زيكزامبل HTML دوكيمنت، نجم حتى تستير يعني ديريكتومون في النافيغاتور بتاعك. دونك اللي يحب يتعلم ال HTML على قاعدة دونك عنده السيت هذايا ويبحر فيه ويشوف شنو هما لي ديفيرون تيب تاع لي باليز HTML. بالنسبة للإكزامبل بتاعنا تويكا دونك أكثر حاجة تحب لازمك تعرفها في ال HTML اللي هو عنده بارتي هيد دوكيمون HTML عنده بارتي هيد بارتي بادي. دونك البارتي هيد هذه باش تحط فيها حاجات كيما التيتر واللي باليز ميتا بتاعك اللي هما كيما نقولوا باش تعرف بالدوكيمون بتاعك شنو هو مثلا شنو هو الكاركتر سيت اللي يستعمل فيه. يعني بار اكزومبل UTF-8 سي لونكوداج نتاع لي كاركتر. فما دي كاركتر بار اكزومبل فيهم كيفاش تكتب انت بالفرنسي لي كاركتر اللي لي زاكسون. لكن تستعمل يعني لازمك تستعمل UTF-8 باش نجم تشوف الكاركتر هذا بالصحيح بعد في النافيغاتور تاعك باش معناتها التشارسات بريفمون. دونك الباليز هذه مهمه ياسر. اهم حاجه فيها هما لي باليز ميتا ولي باليز تايتل. فما دي باليز اخرين تنشوفوهم بعديك كي نخلطوا الجافا سكريبت و سي اس اس. بعديك عندنا الباليز بادي.
دونك الباليز بادي هذه اللي باش تحط فيها الكونتوني نتاع الباج نتاعك. باغ اكزومبل باش نحطو حاجه سامبل هيلو وورلد. دونك فوالا كيفاش تو باش نتستي الباج نتاعي. دونك عندي دو ميثود، يا ديريكتومون نحلو في وسط النافيغاتور في شي هذا. دونك كوبي باس فوالا هذا يسمى اكسي ديريكت. مشيت للفيشي ديريكتومون في وسط الديسك دور نتاعي واكسيديت له ديريكتومون من غير ان سيرفر ويب. دونك هنا جاوبني هكا حط لي هنا هلو وورد، هذا هي البادي نتاعي. ولهنا كيما تشوفوا في التيتر نتاع النافيغاتور عندي لهنايا اون تيتر. باهي الميثود الثانيه هي باش نستعملوا ان سيرفر ويب. كما قلنا قبيليك فما بليزيور تيب دو سيرفر ويب. السيرفر ويب اللي باش نستعملوا هنا هو لاباتش. اللاباتش عنده دوسي معين في السيستم تاعك. بون نعرف اغلب العباد عندهم ويندوز، دونك شكون ديفيرون شويه على اللي تشوف بيه تويكا، مي البرانسيب سي لو ميم. يعني لاباتش عنده دوسي معين في الديسك دور نتاعك يتسمى اسمه HTML. دونك بالنسبه لي انا في لينكس موجود لهنا في الشمال هذا. دونك جوست لازم ينفرغوا خاطر عندي فيه شويه حاجات. باش يكون عندك ان دوسيي كي تكون عندك ماكينه ويندوز تنستالي. بالنسبه للجماعه اللي تخدم على الويندوز دونك لازم ينستاليو حاجه كيما ليكزامب. دونك ليكزامب فيه ان سيرفر اباتش امبيدد في وسطه. دونك جوست تيليشارجي الانستالر تنستالي سويفون ما فيها شيء انستالاسيون بيكون عندك ان سيرفر اباتش. دونك كي تمشي انت للدوسيي دانستالاسيون تاع ليكزامب باش تلقى دوسي اسمه 3W. دونك الدوسي هذاك هو باش تلقى فيه ان اوتر دوسيي HTML واللي هو تحط فيه توسكي باج HTML ولا جافا سكريبت و CSS. دونك انا باش نهز ليكزامبل نتاعي هو الشمال نتاعو باش نكوبي في وسط الدوسي هذاك. فوالا دونك بالنسبه للجماعه اللي تستعمل الويندوز باش يكون عندهم في الانترفاس نتاع ليكزامب ان بوطون اسمه ستارت. تلقاو اباتش باش يستارتيو باش يلانسيو السيرفر اباتش. دونك ينزلوا على الجوست تاع ستارت وبعديك باش يمشيو لوكال هوست. دونك تحل النافيغاتور نتاعك جوست تابي لوكال هوست يجيب لك الفيشي اللي حطيته في الدوسي 3w/html. دونك هذا كيفاش تستعمل سيرفر ويب جوست تعطيه فيشي HTML هو يكزيكوتي ديريكتومون. هذا اكزامبل يعني صغير عن HTML. بعديك حاجه المهمه الثانيه هما جافا سكريبت و CSS. بالنسبه للجافا سكريبت و CSS باش نجم تستعملهم
فما دو ميثود، يا تستعمل هنا ديريكتومون باليز سكريبت، تكتب دو جافا سكريبت يعني ديريكتومون. par exemple alert test. اوكي نجي نرجع للباج متاعي. اوكي خرج لي يعمل لي اكزيكيوشن تاع جافا سكريبت ديريكتومون خاطر حطيت له البايز سكريبت هذايا. والا الميثود الثانيه سي ابارتي دان فيشي. دونك نيو فايل test.js alert نجي لهنا في الباليزة في ال HTML بتاعي باش نعمل الباليز سكريبت سرسي SPJS. لهنا في جست فما حاجة في لي باليز. دونك عندنا فما دو تيب دو باليز. فما باليز عادية اللي فيها اوفرتور و فيرميتور. فما دي باليز نسميهم دي باليز اورفيلين اللي هما ما فيهمش فيرميتور كيما باغ اكزومبل الباليز هذه سكريبت اللي حطيتها تو. دونك ما عندهاش فيرميتور كيما الباليز تايتل هذه فيرميتور نتاعها تتحط ديريكت يعني في وسط الباليز بيتا. دونك بعد كي نرجع لهيك نعمل ريفريش. هنا عندي غلطة. السلام عليكم. مش فاهم عليهم. تفضل. سلام. الو فما كيستيون؟ لا شيء واحد غلط، حل الميكرو وكا. باهي. اوكي باهي. دونك الغلطة متاعي لهنا زيت غادي. نرجع لهنا. أطلع نحطوه ديريكت في السيرفر. كيفاش؟ ما سمعتكش منيح. كلمة تيست نقطة صوت يعني. والله ما فهمتكش شنو النقصة.
نكتب HTML. الباليز كلها تتسكر، السكريبت كلها تتسكر نورمالمون. اي مش عارفين صحيح. اوكي يعني برشا ما خدمتش جافا سكريبت بيور ديزولي. باهي دونك هذا كيفاش تعمل جافا سكريبت نتاعك. بالنسبه للسي اس اس دونك شنو هو السي اس اس؟ سي ان لونغاج باش تزين به الباج نتاعك. دونك HTML هو الكود اللي باش CSS text. ايش غلط؟ لا ليش ما بدلش كلها؟ ايش بيني. دونك هنا عملت فيشي CSS بتاعي. دونك هنا باش نعمل الباليز تاع l'importation. نرجع لهنا قلنا import CSS file كيما قلنا تدوبلي تراسكود تلقى فيه كل شيء على لينكريل. هنا تيست CSS هذوما لي باز اللي باش تستحق لهم بعد باش نبداو نخدموا بالانجولار. دونك تويكا باش نتعداو نخدموا ليكزومبل صغير زاد بالانجولار ونشوفوا شنو هي لا ديفيرونس. شكون عنده كيستيون؟ شكون عنده كيستيون ابروبو نشوف فيها توا يا جماعه؟ سينو سهل سي اس اس HTML جافا سكريبت. شكون عنده كيستيون ابروبو هذوما؟ ليه بس كان زيد تفسر لنا معناتها اللي فيه ولا الفالور اجوتي اللي زادها معناتها الجافا سكريبت. بالنسبه للجافا سكريبت هو سيتا لونغاج اللي يخليك تعمل حاجات ديناميك مش ديناميك مي انيمي في وسط الكود نتاعك. اكزامبل كيما شفنا هنا اليرت هذه تخرج لي ان بوكس اللي تخلي لي تحط لي فيه التكست تيست هذا. نجم بار اكزامبل نحب انا مثلا الكولور هذايا نتاع الهاش ان نحب مثلا نبدلو كل 5 سكوند يتحط كولور اخر. نجي لهنا في الجافا سكريبت نتاعي باش نعمل ان بتي كود اللي يخلي الكولور نتاع الهاش ان هذا يتبدل اوتوماتيكمون. كيفاش تصير الحكايه هذيا؟ دونك الجافا سكريبت عنده حاجه تسمى الدوم. الدوم هذا دوكيمنت اوبجكت موديل هو المسؤول على تو سكي افيشي في وسط الباج HTML. دونك ثم ان اوبجي اسمه دوكيمنت في وسط الجافا سكريبت اللي يخلينا نتحكم في وسط في الكونتوني نتاع الباج نتاعي. دونك انا اش حاجتي بالباليز هذه H1. نجم الباليز هذه نعطيها ان اي دي. نقول له اي دي equal hello par exemple. جي لهنا في الجافا سكريبت نتاعي نقول له get element by id نعطيه الاي دي نتاعي hello. توا سي بون جبت
الاليمون بتاعي نجم تو نتحكم فيه كيما نحب. بار اكزومبل نحب نبدل الستيل نتاعو. نلوجو عليها syntax باش ما نغلطوش. جافا سكريبت change text color. style.color. اي حاجه يعني تشك فيها ولا نسيتها دونك ديما عندك جوجل. ديما ريت كي يعني باش تخدم بلانكاج جديد ولا حاجه جديده دونك فوا تعلمت السنتاكس نتاعك كل شيء ماكش باش تحفظ كل شيء دونك سي امبوسيبل باش تشد كل شيء في مخك. دونك ديما عندك الجوجل يعني ديما تكون عندك ريفلكس يعني ما تبقاش تقعد تخمم ولا تلوج وحدك ولا باش تفكر وحدك. ديما كي توهل في حاجه ديريكت ارجع للسورس نتاعك منين تعلمت خوذ غادي من غاديك السنتاكس نتاعك باش تربح الوقت نتاعك. دونك لهنا خديت انا السنتاكس نتاع تبديل الكولور. دونك كي نقول له انا بلو يجيب لي يبدل لي التكست نتاعي الكولور نتاعو باش يولي بلو. تستيو الكود نتاعي اش عملت تمام. ولا نحل سي اس اس. الايدي نتاعي صحيح. لهنا كي عندي غلطة في الكود نتاعي فما حاجة تنجم تعاوني مليح اللي هي الكونسول. في الجافا سكريبت عندنا حاجة اسمها الكونسول اللي هي تخليني نجم نعمل ديبوجاج. يعني باش نشوف الكود نتاعي هذا اللي حطيته اسك قاعد يجيب لي الاليمون في الاليمون نتاعي والا لا ولا كونسول لوج. باش نشوف الكود نتاعي الكونسول لوج اللي حطيته نجي نعمل هنا نافيجاتور نتاعي عندي حاجة اسمها developer console. developer console هذه ديما نستعملها كي يبدا عندي مشاكل في الكود نتاعي خاصة باش نسويها HTML CSS جافا سكريبت اللونجاج اللي يفهم النافيجاتور. دونك تجي انا باش تحلها جوست تنزل F12 على الكلافي نتاعك تحلك كيما هكا كيما تشوف فيها هنا كيما تشوفوا لهنا عندنا لهنا فما ايرور. ميثود اخرى باش نحل بها الديفلوبر كونسول هذه تمشي لهنا في 3 بوينت النافيجاتور مور تولز ديفلوبر تولز. دونك لهنا كي نجي نحل نلقى فما ايرور يقول لي cannot read property style of null. دونك لهنا لقيت element by id تاعي دونك قاعدة ترجع لي في نول مش قاعد يلقى في الاليمون تاعي. ليش مش قاعد يلقى في الاليمون؟ انا عطيته لهنا id تاعي hello مش لازم ناخذ باي اي دي وناخذ باي سي اس اس.
سي بون جي بي يزار علاش ما يجيبوليش get element syntax مش عارف عايش بالكود بتاعي مشيتش دونك هاي الوحدة بتاعي دونك لهنا باش نوريك علاش نستعملو جافا سكريبت دونك هذا هو علاش نستعملو جافا سكريبت نستعملوه باش نعملو دي انيماسيون في وسط لي باج نتاعنا دونك كيما تشوف لهنا الاول التكست نتاعنا كان اكحل عطيك كي نزل على البوطون يتبدل ديريكتومون احمر هذايا ما نجموش نعملوها يعني بال HTML وحده على ذاك نزيدو اللونغاج نتاع جافا سكريبت باش نجمو نعملو دي شونجمون كيف هذوما باهي نتعداو توا للانجولار نعمل ريفريش تبدل اخضر واضح دونك في الجافا سكريبت وفي السي اس اس عندك دو ميثود باش تستعمل بهم تستعمل اللونغاج هذاك يا تستعمل باليز سكريبت زي الجافا سكريبت وستايل السي اس اس ولا تستعمل الانسيرسيون تاع لي فيشي الانسيرسيون تاع لي فيشي سي بلو براتيك و سي بلو بروفيسيونيل خاطر اللي كان تحط انت الكود نتاعك هنا ستايل في باليز ستايل ماهوش منصوح به على خاطر باش تقعد تلوج على الكود نتاعك وين محطوطه وين حطيت خاطر لقيت الباليز ستايل هذيا لازم تحطها في اي بلاصه في الدوكيومون نتاعك حتى نحطها هنا ça donne le même résultat يعني نقرا يعني دوزيام فوسني اي قالوا لنا معناها ان HTML نقرا HTML و CSS قالوا لنا CSS اما باش نعوضوا بان هذيك ستايل في HTML وكل شيء اي بون ستايل هي الباليز هذه تنجم تستعملها كيما تشوف تويك يعني مي كي باش تخدم ان بروجي دونك البروجي نتاعك باش يكون فيه بليزيور باج و بليزيور ستيل وكل باج عندها ستيل نتاعها دونك اللي كان باش تحط انت الكود نتاعك ستايل كيف هكايا ماهوش مانتنابل يعني ماهوش ما تنجمش تبدل فيه بالساهل بار اكزومبل انت باش تصنع باج اخرى اسمها ما نعرفش لوجين بار اكزومبل HTML حاجتك بالستيل اللي حطيته انت في الاندكس شنو باش تمشي تعمل تجي لهنا للباريز نتاعك ستايل تعمل كنترول سي كنترول في وتحطها في الفيشيه الاخر
مثلا جي نهار وباش تبدل انت ما عادش حاجتك بيه اخضر الكولور هذا تحبه احمر، باش تمشي تعمل باش تمشي تبدل في الباج هذيا اندكس باش تبدل في الباج لوجين بوان اتش تي ام ال، هي حاجتك باش تزيد ما عادش انا تكست تزيد تكبر. فهمت شنو ولا نقصد ولا؟ انت لهنا باش تقعد انت تعمل في مانتونونس نتاع دو باج اور هذا الكل تنجم انت تحطه في وسط ان فيشي ان سول فيشي وتعيط له في لي دو باج نتاعك، اليوم باش يسهل عليك الخدمه نتاعك من بعد، ويكون الكود نتاعك سي اس اس واضح، عندك بلاصه واحده تمشي لها باش تلوج على الكود سي اس اس اللي هو فيشيات ولا اي فيشي اخر حطيته يعني. هذا الفرق ما بين شنو علاش نستعملوا ماذا بينا نستعملوا اني دي فيشي خير، خاطر كي تحط انت كود ديريكتومون في وسط ال HTML نتاعك بعد المانتينابيليتي نتاعو الكود باش تكون مش باهي شي يساعدك من بعد. معلش جاوبتك على الكيستيون نتاعك ولا؟ اي ميرسي بوكو يعيشك. بالنسبه للفريم ورك في الباك دونك باش نستعملوا السبرينغ بوت سامع ان شاء الله ناخذته بون مازال 20 دقيقه ببري مي ان شاء الله نحاول ناخذته او موان نعملوا اكزامبل صغير. باهي دونك نرجع تو للانجولار. جماعة يظهر لي تعب وجهات يا جماعة صافا ماشي له ينقص كل مرة ينقص واحد لا سافا تري بيان زاد ميرسي بوكو مليك تحب صافا جماعة الكل صافا نكملوا تحبوا ولا نقصوا ان شاء الله مرة اخرى نعملوها نكملوا فيها هذي ايش رايكم يا جماعة؟ نكملوا 10 مرة اوكي نكملوا 10 اوكي كملوا نكمل اوكي سينو كان عندكم كيستيون عندكم بروبوزيسيون حكاية اسألونا بعد مش مشكلة نقول يعطيك الصحة جيد كمل ميرسي بيان يعطيك الصحة عايشك مرحبا. دونك تويكا باش نبداو في الانجولار توا البارتي باش نبداو نصعدوا توا في النيفو. اوكي هذوما لي باز اللي شفناهم توا اتش تي ام ال و سي اس اس جافا سكريبت هذوما لي باز اللي باش نخدموا بهم في وسط الانجولار. دونك بالنسبه للجماعه اللي ما عندها حتى فكره عن اللونجاج هذوما ننصحكم يعني خذوا وقتكم في اللونجاج هذوما تعلموهم مليح وبعديك ابداو في الانجولار. حتى نشوف توا مع بعضنا ما فماش يعني حاجه صعيبه برشا. دونك نفس الحاجات اللي شفناها باش نشوفوهم لهنا مي انتونس اكثر يعني نيفو اخر. باهي نبداو دونك باش نعمل بروجي فولدر اخر angular test. باش نبداو في ان بروجي انجولار لازمنا ان اوتي يسمى npm. دونك لوتي npm هذايا نحكيو عليه شويه. هو تابع اون فيت النود جي اس. دونك اللوتي هذايا نود جي اس كيما شفنا قبيليك سي ان فريم ورك جافا سكريبت نستعملوه في الباك اند. مش تقول لي تو مش قلت لنا نستعملوه في الباك اند والانجولار هو فريم ورك تاع فرونت اند ايش نعملوا بيه تو؟ شنو باش دخلنا بعضنا؟ ليش دخلكم معاكم مي نود جي اس سي اون فيت يعني يجي في الوسط ما بين الفرونت مش في الوسط مي نستعملوه في الاثنين، نستعملوه في الفرونت اند نستعملوه في الباك اند. علاش نستعملوه في الفرونت اند؟ اون فيت على خاطر الانجولار سي ان فريم ورك بازي على جافا سكريبت و بليزيور الفريم ورك هذايا لي بيبليوتيك نتاعو نجيبوه من ابارتير من npm. ال npm هذايا سي ان باكج مانجر. اش معناتها ان باكج مانجر؟
اي فريم ورك تو في الدنيا عنده دي باكيج ولا دي بيبليوتيك نسميهم. لي بيبليوتيك هذوما نلموهم في وسط بلاصه. يعني فور اكزومبل الاكزومبل تاعنا نلموهم في npm.js. هذا البلاصه هذيا لي باكيج هذوما كيفاش نجريوهم، كيفاش نتيليشارجيهم، كيفاش نستاني فيرسيون معينه، كيفاش سوبريمي فيرسيون. الحاجات هذوما الكل يعملهم الباكيج مانجر اللي هو npm في الكام تاعنا. دونك الانجولار يستعمل الباكيج مانجر هذا npm باش يجري لي بيبليوتيك نتاعو، باش تشري بيبليوتيك انجولار ولا تفسخ فيرسيون ولا تنستالي فيرسيون اخرى ولا اللي هو يعني اي تريتمون ولا اي عمليه باش تعملها على لي باكيج تاع الانجولار باش تستعمل الباكيج مانجر npm. واللي هو الnpm هذايا مخدوم بالنود جي اس. على ذاك نستعملوا النود جي اس باش تيليشارجيو الانجولار. باهي دونك اول حاجه باش تعملها لازم يكون عندك نود جي اس انستالي. انا ديجا عندي انستالي في الماكينه بتاعي. فما لي فيرسيون الكل، يعني الجماعه اللي يستعمل لينكس ولا ويندوز ولا حتى الماك موجوده. دونك سهله برشا انستالاسيون. تختار الماشين بتاعك، تختار الاو اس بتاعك، تعمل داونلود، تنستالي سويفون ما فيها حتى شيء. une fois l'installation كامله تاع نود جي اس باش يكون عندنا اوتي جديد في السيستم تاعنا اللي هو npm. دونك npm كي نعمل npm فيرجن هنا يطلع لي الفيرسيون تاع npm تاعي اللي هي 6.14.4. دونك اون فوا عملت الانستالاسيون توا نجم نبدا في البروجي انجولار. باش نبدا في البروجي انجولار تو سامبلومون الجماعه اللي خدموا الانجولار سهلونا حياتنا وعملونا ان اوتي اللي جينيري لنا مينيموم دو كود اوتوماتيكمون من غير ما انت تقعد تكتب فيه، من غير ما تقعد تلوج كيفاش الستركتور نتاع لي دوسيي ولي فيشي. دونك باش نلعب انجولار جينيريت نمشي ديريكتومون للسيت. كي نمشي للانجولار هنا نقول لهم get started. voilà set up your local environment. دونك هنا عملوا لنا جماعه اللي يخدموا الانجولار وجماعه اللي يخدموا الانجولار ما بين بارونتيز هما جوجل. يعني جوجل هي اللي خرجت الانجولار وهي اللي تعمل في المينتونس بتاعه. شكرا محمد على الكومنت. جيست حبيت نوريهم السيت. دونك الانجولار سي ال اي هو اللوتي اللي يخلينا نجموا نجينيريو اون ابليكاسيون Angular. Donc, je n'installe directement juste copier-coller la commande AVR. Puis le terminal. Donc, انتوما في الويندوز تمشي تنزل على الديماري تكتب CMD تحل CMD بتاعك، ولكن تستعمل في VS Code كيما نستعمل أنا. عندك هنا تيرمينال نيو تيرمينال تجي لهنا تحط بيست. اي بربي ابروبو شنو هو الفرق بين نستعمل التيرمينال والسي ام دي؟ التيرمينال هو بيتو سي ام دي، مي الاكثريه كي نبداو نستعملوا في الويندوز نقولوا سي ام دي، وكي نبداو نستعملوا في لينكس نقولوا تيرمينال. زوز يعني c'est un outil اللي يخلينا نexécutiو des commandes système. Donc c'est bon, installé تويكا ال npm تاعي.
الانجولار سي ال اي نتاعك. توا نتعدل الكوموند اللي باش تعمل لي جينيراسيون تاع الابليكاسيون انجولار. دونك هنا باش يسالني شويه اسئله باهي enforcer strict type checking. يعني أنا نقول no. التايب تشيكينج هو جافا سكريبت سي ان لونغاج اللي ما يهموش في التيب تاع لي فاريابل. بار كونتر الانجولار هو بازي على التايب سكريبت. التايب سكريبت شنو الفرق؟ اكبر فرق ما بينه وبين جافا سكريبت هو التايب تشيكينج. معناتها يتشيكي للتيب تاع لي فاريابل نتاعك. كي تكلاري انت مثلا فاريابل اكس كومونتي، من بعديك كي تحب تستعملها انت كوم شين دو كاركتير، الانجولار يتقلق، مي جافا سكريبت ما يتقلقش، ما عنده حتى مشكل. دونك لوبسيون هذه قلت له لا ما تعملش انيبل تاع ستريكت تايب تشيكينج. باهي لهنا ايش يقول لي would you like to add angular routing. ايش معناتها angular routing؟ الانجولار راوتينغ هو en fait كيما شفنا قبيليك في الاكزومبل تاع لي باج HTML نجمو نصنعو plusieurs باج. النافيغاسيون ما بين لي باج هذيك تسمى الراوتينغ. دونك لهنا الانجولار عنده ان كومبوزون اللي يخليك تنافيغي ما بين لي باج نتاعك تسمى الراوتينغ. هنا يسأل فيا اسكو تحب تجوتي الراوتينغ ولا لا؟ انا باش نقول له اي نحب نجوتي. بعد لهنا باش يسألني يقول لي which style sheet format would you like to use. هنا باش نستعمل CSS ولا SCSS ولا SAS ولا LS. باش نستعمل CSS تو كور. هنا قاعد يجنري في الابليكاسيون انجولار نتاعي. بالنسبة للغسان علاش نستعملوا في الانجولار هذيك هي الفورماسيون. بالنسبة للفي جي اس ولا رياكت جي اس ما بون الفي جي اس ما خدمتش عليه جملة واحدة، مي رياكت جي اس خدمت عليه شوي. دونك الاكسبيريونس نتاعي عندي الاكثرية في الانجولار، دونك على ذاك نخدم في الانجولار. كيما قلت لك سي بلو سامبل ولا سي بلو كومبليكي سا ديبون انتي والعبد. ça dépend du background بتاع العبد. اي سي بون توا الابليكاسيون بتاعي حاضره. دونك هنا هو حاطين لي في وسط النوت دوسيي سي دي دونك باش نرنيو توا الابليكاسيون بتاعنا انجولار جديده اللي جينيريت هويكا. سامبلومون لازمنا نرنيو سيرفر دو ديفلوبمون اللي حكينا عليه قبيليك. دونك السيرفر دو ديفلوبمون هذايا كيما السيرفر HTTP كيما السيرفر ويب اللي باش يسربي لنا لي باج نتاعنا. مي قبل ما نبداو نشوفوا شويه ستركتور نتاع البروجي. دونك لهنا البروجي انجولار سو كومبوز دو بليزيور دوسي. الدوسي الاول اي تو اي ابريفياسيون تاع ان تو اند. هذوما هذا دوسي يتحطوا فيه لي تيست نتاعك. اش معناتها لي تيست نتاع اليو اي ولا لي تيست يونيتير يتحطوا لهنايك. فما بليزيور فريم ورك نتاع التيست مانيش ندخلوا فيه الموضوع هذا، دونك انسى الدوسي هذا مش مهم بالنسبه ليك كون ديبيوتون. بعديك عندنا دوسي نود موديولز اللي هو تنجم تقول يلم لي باكيج الكل نتاعك نتاع الابليكاسيون انجولار نتاعك. دونك اي باكيج اي بيبليوتيك اي حاجه تستعملها في الانجولار باش تكون موجوده في الدوسي هذا نود موديولز.
par défaut l'Angular هو بيدو c'est un framework, c'est un ensemble de bibliothèques. Donc les bibliothèques nécessaires الكل محطوطين لهنا تاع الانجولار كيما تشوف لهنا كي نحل عندي دوسي انجولار ديف كيت NG tools. دونك هذوما الكل تابعين للفريم ورك انجولار نتاعنا ينستاليهم بار ديفو كيف تعمل الكوموند نتاع ال NG generate هذيك. دوسي نود موديولز هذايا وقت اللي تفسخوا الابليكاسيون انجولار نتاعك ما عادش تخدم، يلزم ديما يقعد موجود في البروجي نتاعك باش تنجم تخدم البروجي. وقتاش تولي ما عادش تستحق له من بعد نشوفوا وقت اللي رانيو الاكزامبل. بعديك عندنا دوسيي الاس ار سي. دوسيي اس ار سي هو الكونتوني اللي انت باش ديفلوبي، اللي هو باش يكون فيه دوسيي اب اللي هو فيه لي كومبوزون تاعك. دونك l'Angular se base على ensemble de composants. كل composant نجم تخمم فيه كوم باج. كي نحل لنا دوسي اب هذايا باش نلقى app routing.module.ts component.cs css html وعندي ts spec.ts app component.ts app module. دونك كي نحل لنا الفيشي .ts هذايا par exemple. دونك لهنا هذايا الفيشي راوتينغ هذايا اللي لاهي كما قلنا بالنافيغاسيون ما بين لي باج. دونك كي انت حاجتك باش تزيد اون اوتر باج في الابليكاسيون نتاعك دونك باش تجي لهنايكا باش تزيد الباج نتاعك لهنا. بعديك عندنا لهنا الفيشي سي اس اس. دونك لهنا باش تحط سي اس اس نتاعك كيما شفنا قبيليكا عادي جدا يعني تحط سي اس اس نتاعك. فمش حاجه يعني جديده جابها الانجولار يعني. بعديك عندنا الباج اتش تي ام ال. دونك الباج اتش تي ام ال نتاعك باش تحط فيها توسكي اتش تي ام ال. بون لهنا عندك فما كيلكو ستيل بار ديفو يحطهم هما لهنا في البادي ستيل. وعندك الكود نتاعك اتش تي ام ال. باهي فماش حاجه نورمال مش حاطط اي ولا. دونك هنا في ال HTML الانجولار يزيدنا حاجه يزيدنا دي نسميهم دي دايركتيفز ديريكتيف اللي هي سنتاكس سبيسيال نتاع الانجولار. دونك هنا يزيدك حاجات في وسط ال HTML باش يرد ال HTML نتاعك كيما نقولوا ديناميك ولا تنجم تكزيكوتي دي كونديسيون ولا دي بوكل في وسط الكود HTML نتاعك. بار اكزومبل هنا اكزومبل NG switch case. دونك لهنا يعمل فيه ان تيست if. دونك نجم تقول سي ان تيست if. دونك بون يتستي على على الفاريابل هذه ماتيريال. دونك هنا في الانجي سويتش باش تعطيه اون فاريابل يتستي عليها selection.value سولون الفاريابل هذه باش يختار يا ماتيريال PWA ولا dependency ولا تيست ولا بيلد. كيما تعمل انت في الكود جافا بار اكزومبل باش تعمل سويتش. دونك تعطيه هنا اون كونديسيون سولون الكونديسيون هذيك باش يختار يا فيشي يا هذه يا هذه يا هذه يا هذه. دونك سي اون ميثود لي ديريكتيف هذوما سي اون ميثود باش تخليك تعمل دو ديناميزم في وسط الابليكاسيون نتاعك. تخش عليك تخدم في الجافا سكريبت كيما شفنا قبيليك بالجافا سكريبت تنجم انت يعني بالكود جافا سكريبت تبدل مثلا اللون نتاع التكست ولا تزيد تكست ولا تنقص تكست ولا كي تزر على بوطون يعمل لاكسيون كذا. هذوما لي ديريكتيف هذوما اون كيلكو سورت فما ان كود جافا سكريبت بريديفيني يدور من تالي اللي هو تابع الانجولار الفريم ورك انجولار ويخليك تعمل الحاجات هذه.
مي الاغلبيه نتاع لي باج يعني اتش تي ام ال باش يكون سي دو كود اتش تي ام ال عادي جوست وين انت تستحق يعني اون فونكسيوناليتي نتاع الفريم ورك انجولار تمشي تلوج عليها. بار اكزومبل حاجتي انا باش تعمل بوكل فور في وسط الباج اتش تي ام ال نتاعي، نجي انا لهنا هذا السيت اوفيسيال تلقى كل شيء انا نتاعي فور بار اكزومبل باش يخرج لي لهنا ان انصامبل دو ريزولتا. في الانجولار NG 4 هي الفور نتاعي NG 4 built-in directive ايش مخرج ليش ديريكت دونك هنا ال NG4 شنو هي تعمل repeat a node for each item in a list. دونك تعطيها list هي شيء pour chaque élément في الليست هذيك تعاود تكتب لك l'élément par exemple là. Donc là c'est pour afficher une liste d'items في وسط des items في وسط une liste. هذوما بالنسبة لي ديريكتيف نزيدو نشوفو بعديكا. دونك بعديكا لهنا عندنا فيشي .ts spec.ts اللي هو عبارة لهنا فيشي دو تيست يعني تشوف فيه الكود هذا سي دو كود دو تيست نجم ما تنظرلوش تاوي كيكون ديبي. اللي يهمنا لهنا هو الفيشي هذا app.component.ts. دونك الاب component.ts هو عبارة على فيشي جافا سكريبت عملت له امبورت في وسط ال HTML نتاعك. الاب component.ts هذا يكونترولي الكونتوني نتاع الباج نتاعك ولا الكومبوزون نتاعك انجولار. كيف ما تشوف لهنا هيك بار اكزومبل التايتل نتاع الباج نتاعي هو ماي اب، نجم انا نبدلو هنا بار اكزومبل نقول له اون تيتر هذا باش يبدل لي تيتر نتاع الباج. بعديك لهنا عندي اب موديول .ts. الفيشي هذا عبارة على شاك موديول انجولار. ان موديول هو كيما فما الموديول نتاع الراوتينغ، فما الموديول نتاع البراوزر يعطيك دي فونكسيوناليتي نتاع انيماسيون بار اكزومبل. فما بليزيور موديول في وسط الانجولار، واي باكيج ولا اي فونكسيوناليتي تحب تجيبها من ال npm js كيما اي باكيج تحب تجيبه من هنا هيك. دونك ديريكتومون لازمك تمبورتي في وسط الفيشي هذا app.module.ts باش تنجم تستعمل. دونك هذايا app.module.ts يلم لنا البيبليوتيك اكسترن اللي نحبوا نستعملوه. اي بيبليوتيك اكسترن حتى تابع الانجولار فما دي موديول انجولار لازم تمبورتيهم مانيوالمون لهنا هيك تحطهم لهنا تولي تنجم تستعملهم في الابليكاسيون نتاعك في هذا app.component.ts. هذايا بالنسبه للكومبوزون جينيرال شنو هو لي فيشي اللي نجم نلقاهم في وسط الكومبوزون. بعديك لهنا نلقى دوسي اسيتس. الاسيتس هذايا سي دوسي يخلينا نحطو فيه دي زيماج ولا دي فيشي CSS نحبوا نحطوهم غاديكا زاده باش نعملوا لهم امبورت. نجموا نحطوا حتى دي جافا سكريبت بار اكزومبل. فما كود مثلا جافا سكريبت بيور نجم نحطوا لهنيك وتمبورتي ديريكتومون فيشي. دونك الاغلبيه ديما نحطوا لهنيك دي فيشي CSS و دي فيشي ايماج لي اسيتس نتاع l'application نتاعنا tout ce qui est image ou CSS. بعديك عندنا لهنا dossier environments اللي هو هي دو فيشي environment.prod.ts و environment.ts. دونك environment.prod.ts يخلينا ديكلاريو دي فاريابل جلوبال.
بار اكزومبل يعني هيك ديكلاريت فاريابل اسمها برودكسيون، نجم ديكلاري فاريابل اسمها URL بار اكزومبل، نحط فيها بار اكزومبل HTTP google.com، نقولو URL google بار اكزومبل. دونك الفاريابل هذه كيف نديكلاريها لهنا في الانفايرمنت، دونك يولي عندي اكسي ديريكت ليها. دونك كي نجي انا حاجتي بار اكزومبل باش نستعمل خليك يعني ديكلاريت فاريابل جلوبال هنا. شنو هو الفرق ما بين environment prod و environment .ls؟ دونك الفرق هو في البرود، دونك البرود نعبروا بيه على السيت نتاعنا وقت اللي يكبر ونحبوا نحطوه اون ليني والناس الكل تاكسيديو. بعديك الانفايرمنت هو جوست يعني وقت اللي نستعملوا في الانفيرونمنت ديفلوبمون. اون فوا بعديك عندنا الفيشي فاب ايكون، دونك هذا جوست ليكون اللي تطلع لك يعني هيك في النافيغاتور نتاعك. بعد عندنا الفيشي index.html اللي هو المين فايل نتاعنا اللي باش هنا باش تجينيرا الابليكاسيون نتاعنا، تو سكي تو لي كومبوزون الكل اللي موجودين هنا في اللي ديكلاريتهم هنا، دونك باش تصير الامبورتاسيون نتاعهم لهنا في الفيشي هذا ويافيشيهم الفيشي هذا في النافيغاتور. بعد عندنا المين بوينت اس اللي هو المين ابليكيشن نتاعك، دونك الكود تاع الابليكاسيون نتاعك باش يتحط لهنا. الكود اللي باش يصير له اكزيكيوشن دوب ما تتحل الابليكاسيون نتاعك. لي فيشي الاخرين ماهمش امبورطون برشا، عندك جوست لهنا angular.json باش تحط فيه لي كونفيغ نتاع الفريم ورك انجولار. عندك package.json تحط فيه الليست نتاع لي باكيج اللي تحب تنستاليهم. الاخرين ماهمش مهمين برشا بالنسبه لي. تويكا توا نجمو لانسيو الابليكاسيون ونشوفوها هي ستارت باش نلانسيو السيرفر دو ديفلوبمون. دونك تويكا باش يكومبيلي الابليكاسيون. بعد ما يكمل الكومبيلاسيون نتاعو كومبايل سكسسفولي نجم نلانسي الابليكاسيون نتاعي. باش نلانسيها يقول لي لازمك تاكسيدي لليو ار ال هذيا، جوست هنا اليو ار ال نافيغاتور اي فوالا هذه الابليكاسيون هلو وورد بار ديفو نتاع الانجولار. دونك فماش دي كيستيون فماش حاجه مش واضحه، دونك يظل نوقفوا لهنا اليوم ان شاء الله نكملوا نرجع بارتي باكاند ونزيدو نشوف حتى الانجولار بلون بلوس دي ديتاي. فماش دي كيستيون فماش حاجات مش واضحه. اي ماذا بيا ندخل وانا جاي في لي ديتاي كل النوسيون نتاع الانجولار. حكيت على الموديول انتي اي ما بارتي حبيتش هذيك. السيونس هذه ما حبيتش ندخل برشا في الانجولار خاطر حبيت نعطيكم الفكره على الديفلوبمون ويب من برا من بعد. يعني السيونس الجايه باش تكون يعني بلو ديتاي في الانجولار وسبرينغ بوت. اي يعطيك الصحة، الحقيقة باهية سيانس، حتى كنت عندي دي كونفوجيون في برشا نوسيون من الأول جاوبتني عليها. وأي ماذا بيا نكملوا في الانجولار باغ ديتاي ان شاء الله. إن شاء الله.
مش دي كيستيون شوفوا في الديسكسيون. انا حسيت جهاد حبيت تشهينا في الانجلار وبعديك تخلينا نستناو في السيسيون الجاي هكا ولا اي حاجك بان هكاك. سينو يا جماعة سافا الفورماسيون شنو هي انطباعاتكم؟ نكملوا سيسيون أخرى ولا سايب علينا؟ يزي في البركة. لا نكملوا كملوا في لونكولار. اي سعيد. دونك لانجولار فريم ورك نتاع فرونت اند هو المين لا سي بور بون هو لانجولار سي الفريم ورك نتاع فرونت اند مي فيه لازم تقول فيه دي نوسيون نتاع باك اند مي هو برينسيبالمون باش تخدم بيه فرونت اند. كيما تشوف انت لهنا فيه ان سيرفر نتاع ديفلوبمون. المين الفيشي مين اللي تشوف فيه انت لهنا سي ممكن عندك كونفيزيون مع نو جي اس. نو جي اس سي لا ميم شوز يعني فما فيشي مين بوين جي اس تحط فيه الكود نتاع الباك اند مي لهنا سي الكود نتاعنا اللي نحكيو عليه سي الكود نتاع الفرونت شنو باش يظهر في النافيغاتور نتاعنا لهنا. دونك المين بوين تي اس هو اللي اول كود يصير له اكزيكيوشن كيف انا نحط اليو ار ال هذه في النافيغاتور. ان شاء الله نكون جاوبتك الكيستيون تاعك. ان شاء الله ما يستنى نخلطوا البارتي نتاع ريست اي بي اي. واضح يعطيك الصحة يا جاد. مرحبا. ميرسي بيان عايشكم. سينو يا جماعة نكونوا نورمالمون وصلنا لآخر الفورماسيون. مش عارف تكونفيرمي لي جهاد ولا اي آخر الفورماسيون تاع اليوم. ان شاء الله المرة الجاية كيما تكون واضحة ان شاء الله. ان فيت ان شاء الله كان عجبتكم الفورماسيون وكل شيء. باش تكون الفورماسيون الجاية معناتها نهار الجمعة ان شاء الله هكا ولا جهاد نهار الجمعة 8 نورمالمون على نفس الليان ذي نعملوها. سينو نعاودو نهبطوها على الباج فيسبوك ونبعثو ميلوات. سينو الانريجسترومون هذا كيما قلت لكم تلقاوه على شان يوتيوب ونهبطوها على الباج شان يوتيوب. باقا حطيت لكم اللين نتاعها الفوق اللي هي ليتس كلونت والباج فيسبوك ليتس كلونت زادا تلقاو فيها الفيديو معناتها نتاع الانريجسترومون نتاع هذايا. اوكي سينو يعطيك صحة جهاد على الفورماسيون وكل شيء. مش عارف شنو تحب تقول انت اخر الفورماسيون سينو نكونوا كملنا. كاو سي نقول لهم تصبح على خير. تصبح على خير. تصبح على خير نشوفكم المرة الجاية. يعطيكم صحة للآخر. على خير. تصبح على خير تصبح على خير. ميرسي بيان يعطيك الصحة.